سلام سلام، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. الوصفة ديال اليوم ان شاء الله خبز المحراش بالدقيق الشعير اللي كيجي رائع، صحي وبدون دقيق ابيض، كيجي مفشفش لذيذ، واهم حاجة انه صحي. تبعوا معايا la vidéo حتى الاخر وشوفوا معايا الطريقة. كناخذ السميده complet la marque ميمونة وكنضيف الدقيق الشعير. ضفت تقريبا 500 غرام. 500 غرام كنضيف معلقه ديال العسل، الا ما عندكمش عوضوها بمعلقه صغيرة ديال السكر، ملعقة خميره ديال الخبز، واحد الخيط ديال زيت الزيتون. هنا ما ضفتش الملحة باش ما تقتلش ليا التفاعل ديال الخميره. من بعد غادي نضيفها مع الماء وكنضيف بشوية بشوية حتى كنعجن العجين ديالي وكنجمعها، كنحصل على هذا القوام هذا. غادي نجيب واحد الاناء نضيف فيه العجين وغادي ندير عليه واحد الخيط ديال زيت الزيتون ونخليها تخمر. من بعد ما كتخمر لينا العجينة كنخرجوا منها الهواء، ومباشرة غادي نجيب البلبوله الرقيقة هي اللي غادي نقرص بها الخبز. صافي هنا كناخذ كويره ديال الخبز ديالي وغادي نديرها في البلبوله، وغادي نبقى مستمرة على هاد الطريقة هادي حتى كنسالي الخبيزات ديالي كاملين. صافي غادي نقرص الخبيزات ديالي وغادي نخليهم 10 دقائق كيعاودوا يزيدوا يخمروا شوية، وغادي ندخلهم مباشرة للفران. هنايا عندي بنتي كتبغي ليا الزرارع، غادي ندير لها خبيزات بالزرارع حتى هما كيجيو غزالين. صافي البنات، من بعد ما خمر ليا الخبز غنفلحو بهاد الطريقة بالسكين ومباشرة غادي ندخلو الفران. كنتمنى la vidéo ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. اللي ما مابونيش عندي يتابونا، مرحبا به، وبسلامه عليكم.